السلام عليكم. اليوم إن شاء الله راح نتكلم أو نشرح محاضرة DNA Repair 1 بلوك 1.1 دكتور مسعد. راح أغطي هنا بس النقاط اللي يحتاج لها شرح أو اللي يحتاج لها توضيح. اللي يحب إنه يشوف المحاضرة كاملة كل السلايدات يشوفها على اليوتيوب. هنا راح أغطي فقط النقاط الأساسية. طيب، فراح نبتدي أول نقطة اللي هو learning objective number 2 and what other ways than replication error can change in the nucleotide order of chromosomal DNA. طيب، هنا طبعا راح يشرح لنا كيف ممكن انه يصير error في الدي ان اي. تكلم هو باختصار عن 3 نقاط. اول نقطة اللي هي الchemical modifications of a nucleotide in DNA، وتكلم عن reactive oxygen species، وتكلم عن الUV radiation. راح نبتدي نغطيهم واحدة واحدة. راح نتكلم أول شيء عن الchemical modification. طبعا أعطاني نوعين من الchemical modifications أو التغيرات الكيميائية اللي راح تصير في DNA. أول شيء الديبيورينيشن، وبعدها اللي هو الديامينيشن. خلينا نتكلم عنهم one by one. أول حاجة عندنا الديبيورينيشن. الديبيورينيشن المقصود فيها remove of purine من الدي ان اي. البيورين هذا هو عبارة اما عن ادينين طبعا او جوانين، اللي هو المعروف باسم البيورين، لان احنا عارفين ان في الدي ان اي في بيورين وفي بيرميدين. البيورين هم ادينين وجوانين، البيرميدين سيتوسين وثيمين. ما علينا من البيرميدين، احنا قاعدين نتكلم عن البيورين. طيب، فقلنا انه راح يصير في remove لبيورين، وبرضو مثل ما هو مكتوب هنا إنه does not break the phosphodiester backbone. خلينا نشوف إيش معنى هذا الكلام هنا. طيب، هنا هذا عندنا سلسلة DNA. طبعا احنا عارفين إن سلسلة DNA تتكون من إيش؟ تتكون من سكر جلوكوز والفوسفات جروب. الفوسفات جروب والجلوكوز مرتبطين مع بعض بالفوسفوديستر باوند اللي هي شايفينها هنا. فالمقصود هنا في الديبيورينيشن لما قال does not break the phosphodester bond ان هذه الباوند ما راح يصير لها يعني فقد او ما راح تنكسر الرابطة الموجودة هنا خلاص، ولكن راح يصير remove حق بيورين. فهنا مثلا هذه السلسلة فيها سيتوسين جوانين ثيمين، لما يصير لها ديبيورينيشن راح تصير سيتوسين، هنا ما راح يكون في جوانين وراح يكون في ثيمين. نشوفها هنا موجودة نفس الكلام اللي أنا قلتها، ولكن كاتب لي هنا الصيغة الكيميائية كاملة. شايفين هذه اللي هنا، هذه اللي هو الجلوكوز، وهنا الفوسفات جروب. من خلال تفاعل كيميائي سويت ريموف للجوانين، وصار عندي هنا الفوسفات مع الجلوكوز بدون الجوانين. النقطة الثانية الديامينيشن. الديامينيشن معناتها اني راح اسوي ريموف حق امينو جروب. الامينو جروب عبارة عن ايش؟ NH2. فلما اجي اسوي ريموف، شوفها هنا مثلا انا عندي هذه الصيغة الكيميائية للسيتوسين، فيها زي ما انتم شايفين هنا فيها امينو جروب NH2. فانا ايش راح اسوي؟ راح اسوي ريموف حق ال NH جروب. فلما انا بمجرد اني احذف ال NH جروب من السيتوسين راح تتحول لي الصيغه الكيميائيه حق اليوراسيل خلاص. فهو قال هنا ان الديامينيشن راح يحول لي السيتوسين الى يوراسيل، الادينين الى هايبوكساناثين. هذا بالنسبه للكيميكال موديفيكيشن. النقطه اللي بعدها تكلم عن رياكتيف اوكسجين سبيشيز، اللي ما راح نروح في ديتيلز واجد فيها لأن بتكلمين عليها أكثر من مرة وأعتقد إنها واضحة، ولكن اللي مهم نعرفه طبعا قلنا إن في some condition راح الخلية يتفاعل عندها حاجة اسمها reactive oxygen species. reactive oxygen species هذه لها علاقة ب3 مركبات مهم جدا إن نحفظ أسمائهم، اللي هو السوبر أوكسايد هنا، والهيدروجين بيروكسايد، وهيدروكسيل راديكل. هذه 3 المركبات اللي راح تنتج من عملية reactive oxygen species.
طبعا عملية الرياكتيف أكسجين سبيشيز ما راح تتم بالشكل المطلوب، فراح يصير في تشينج، راح يصير في ايرورز في. طبعا احنا عارفين اساسا ان رياكتيف أكسجين سبيشيز راح تؤدي الى على طول دامج في الدي ان اي واشياء ثانية. خلاص، فهي نفسها هنا. النقطة الثالثة اللي تكلم عنها اليوفي راديشن. طبعا اليوفي راديشن غالبا موجودة وين؟ في السن لايت، تسوي دامج للدي ان اي. كيف ممكن هتسوي دامج للدي ان اي؟ قال ان اليوفي راديشن تسوي حاجة اللي هي الكوفالنت لينكج between two adjacent pyrimidine bases. طبعا لساتنا متكلمين عن البيورين والبيرميدينز، وقلنا ان البيرميدينز اللي هم السيتوسين مع الثايمين، فهو هنا يقول ان تسوي linkage between two adjacent pyrimidines سواء كان ثايمين ولا سيتوسين. خلينا نشوفها هنا وبعدين ارجع للسلايد. شايفين هنا عندي ستراند دي ان اي فيها بيس بيرنج وات ايفر، اي بيس بير موجودين، وفيها هنا ثايمين ووراه ثايمين في نفس الستراند. لما تعرض هذه الستراند الى الراديشن سبيشالي يوفي لايت راح تسوي هذا الشيء، راح تكون هذه النتيجة، راح يكون في linkage between اللي هو two adjacent ثايمين. خلاص، طبعا غالبا تكون ثايمين لكنها ممكن تحصل ايضا في السيتوسين، لكن غالبا هي الثايمين. فتكون لي حاجة اسمها ثايمين تو ثايمين دايامير اللي هي الرابطة between two ثايمين. طيب راح اتكلم الان عن انواع الريبير. انواع الريبير لو كان في اي ايرور يقول ان الريبير ميكانيزم or repair method depends on DNA damage or depends on the type of error. يعني على حسب نوعية الايرور، على حسب نوع الخطأ اللي موجود في الدي ان اي راح اسوي ريبير مناسب له. فهنا معطيني الأربعة أنواع راح أتكلم عنهم. أول نوع تكلم عليه اسمه البيس اكسيشن ريبير. هذا نوع من الريبير راح تتبع الخلية لما يكون في خطأ في سنجل ستراند ويكون في بيس. يعني مثلا زي ما قلنا في عملية الدي امينيشن انه راح يتحول فيها السيتوسين الى يوراسيل. فشايفين هنا اليوراسيل هو الخطأ، فالخطأ موجود في بيس واحد، فراح استخدم البيس اكسيشن ريبير. الثاني، النوع الثاني والميكانيزم الثاني والميثود الثانية من الدي ان اي ريبير اسمها المس ماتش ريبير. هذه راح اسويها لما يكون من اسمها في مس ماتشنج، يعني ان البيس ما ترتبط مع البيس المناسبة لها. يعني مثلا ادرينالين ما راح ترتبط مع ثايمين، جوانين ما راح ترتبط مع السيتوسين. زي ما انتم شايفين هنا ادرينالين مرتبطة مع جوانين، ثايمين مرتبطة مع سيتوسين، فهنا في اخطاء في الماتشنج، فراح استخدم المس ماتش ريبير. النوع الثالث اللي هو نيوكليوتايد اكسيشن ريبير. هذه راح تكون متى في عملية اللي قلناها قبل شوي اللي هو لما يصير في يوفي لايت ويصير في linkage between two adjacent thymine مثل ما هو واضح هنا، فراح استخدم نيوكليوتايد اكسيشن ريبير. لما يكون في دامج في تو ستراند في البوث ستراند حق الدي ان اي، هنا راح استخدم دبل ستراند بريك ريبير اللي هو النوع الرابع. اذا هذه الاربع انواع مثل ما قلنا كل مره راح استخدم او السيل راح تستخدم نوع من الريبير depending on الايرور الموجود فيها. طيب هنا قاعد يتكلم بشكل عام كيف اسوي ريبير للايرور. طبعا هو ذكر لي ان في 4 انواع للريبير، ولكن يقول لي كلهم يعني الجنرال ايديا حق كل الانواع الاربعه هي هذه الطريقه. ان اول حاجه لما يكون عندي في دامج، اول شيء انا لازم احدد الدامج. اذا ستيب نمبر 1 ريكوجنيشن، اسوي ريكوجنيشن اوف ذا ايرور اللي موجود في الدي ان اي. انتهينا سوينا ريكوجنيشن. ستيب نمبر 2 راح اسوي ايش؟ ريموف، او راح اسوي كات اوت للنيوكليوتايد او البيس اللي هو
في ايرور او مش صحيح، خلاص فسويته راح ينتج لي عن هذا جاب. شايفين الجاب واضح. بعدها اذا ستيب نمبر 1 ريكوجنيشن، ستيب نمبر 2 ريموف، ستيب نمبر 3 فيلينج. اسوي فيلينج للجاب باي synthesizing correct sequence. اوكي خلاص سويت synthesize correct sequence وحطيتها اللي هي اللي شلتها هنا، رجعت حطيتها مرة ثانية هنا. اخر خطوة اللي هو DNA ligase، اللي هو بسوي ربط بين اللي هو ال DNA الجديد اللي انا سويت له synthesize مع الموجود، يعني اربطها بحيث انها تصير ستراند واحدة. خلاص اذا هذه الفكرة العامة من عملية الريبير، ولكن راح تختلف بشكل بسيط في كل نوع من انواع الريبير. طبعا هي بتكلم عن المس ماتش ريبير، واللي هو ال NER نيوكليوتايد اكسيشن ريبير، وبعد راح نتكلم عن الكلينيكال افكت والريبير اوف دبل ستراند. هذا كله راح يكون موجود في اليوتيوب علشان راح يحتاج وقت طويل وفي واجد ديتيلز، فراح اللي حاب انه يعرفه يدخل يشوف اليوتيوب. طيب بتكلم الآن عن اللي هو الكلينيكال ابلكيشن حق هذا ال DNA repair system. فهنا يقول ان ال DNA repair mechanism بجميع انواعه، سواء كان DNA mismatch repair، nucleotide excision repair، DNA double strand break repair، كلهم يسوون maintain لل DNA and they are important and play an important role in mutation avoidance preventing cancer. إذن أهمية هذه أنواع الريبير أنها avoid the mutation و prevent الكانسر. طيب ماذا لو كان في خطأ أو صار في مشكلة في البروتينز أو نقول الجينز أو البروتينز المسؤولة عن عملية الريبير؟ الخطأ موجود أصلاً في الحاجة اللي في في الجين أو في البروتينز اللي مسؤول عن عملية الريبير. إيش راح يصير؟ That will lead to cancer. خلينا نشوف. قال أنا لو كان عندي inheriting damage للmismatch repair gene that encode mismatch repair protein that will lead حق إيش؟ الكولون كانسر. طيب برضو الشيء الثاني لو كان عندي مشكلة لوز مثلا في nucleotide accession repair will lead to skin cancer. وعندنا مرض برضو اسمه oxyroderma pigmentosome. فإذا اربطيها، إذا صار خطأ في المسماتش راح يكون كولون كانسر، لو صار في خطأ في nucleotide accession راح يصير في skin cancer. أوكي طبعا بشرح لحد هنا، الباقي راح يكون كله موجود في اليوتيوب. فأتمنى انكم تفتحون اليوتيوب تشوفون المحاضرة كاملة وترسلون